مرحبا، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم راح اشوفكم مكياجي اليومي لأم كلش مشغولة الطفلين. كل مكياجي اللي استخدمه كل يوم هنا بهذه العلبة، وطبعا مكياجي ما ياخذني اكثر من 10 دقائق، الا المكياج اللي اسويه كل يوم. فراح اشوفكم روتين مكياجي. فأول شي أسويه هو أمشط حواجبي. بالعادة هذا المكياج ياخذني بس 10 دقائق إذا ماكو شخص يحكي وياي أو أني أحكي، فبالعادة شلون يقضي وقت ويا أطفالنا وينتبه لهم، أني بدي أسوي مكياجي. بس مثل اليوم، يعني اليوم ابننا نايم عليه، فأكيد بنتي هنا وياي دا تلعب، فتبقى تيجي تحكي وياي، فأعتقد إنه هذا الفيديو راح يطول شوية أكثر. دائما أخلي هذا ال sunscreen. ما أعتقد أني رايحة لأي يوم اليوم، بس احتياطا. طبعا ما أعرف شلون الإضاءة بهذا الفيديو، لأنه دا أستخدم ضوء الحمام، وضوء الحمام كلش قوي، لأنه أحبه هيجي حتى المكياج يكون مضبوط من أسوي مكياجي، فما أعرف إنه إذا الإضاءة راح تكون كلش قوية أو لا، بس أتمنى إنه ما تزعجكم. بس راح أستخدم هذا ال tinted moisturizer. كل يوم ما أستخدم foundation، بس أستخدم هذا المرطب وبيه شوية لون. طبعا بدي أشوفكم كل شي، ما أعتقد راح أسوي هواية editing لهذا الفيديو حتى تشوفون إنه هذا المكياج ما يطولني أبدا. على كل حال، شلونكم؟ شو أخباركم؟ شلون الجو عندكم؟ الدنيا كلش حارة هنا هسه، بس كان عندنا جو كلش حلو لمدة طويلة، يعني فعلا استمتعنا بالربيع هذه السنة. بالعادة كلش حارة، الحر يبلش من وقت، بس هاي السنة الربيع كان يجنن. فهسه بس اخلي هذا ال concealer، مثل ما تشوفون ما اخلي هواية concealer ابدا، وهسه بس راح اضبط هذا ال concealer بال powder، يعني ما اخليه هواية. فعلى كل حال، شلون الجو عندكم؟ انتو وين عايشين وشلون الجو عندكم؟ قولوا لي بالتعليقات جوا، لانه فعلا حابة اعرف شلون فصل الربيع كل مكان بالدنيا. You need help? Open? Okay. هسه بس راح استخدم هذا ال tinted moisturizer من جورجيو ارماني، كلش احبه. انه بس اخلي شوية لون بعيوني، ما احتاج هواية ابدا، ما اخلي اي eye shadow غير هذا، وبس امزجه هيجي. راح اخلي ايلاينر هم من الايلاينر ماي جورجيو ارماني. كلش أحب هاي المسكرة من شانيل، طبعا صار لي سنوات وسنوات أستخدمها. Green, green, good job. تريدني ألتزم بكل شي تقوله، لازم أعيده بعدها أو ما راح تتركني. بس أخلي bronzer. هذا مكياج الصيف مالتي، لأنه كلش دا أحب أستخدم كريمات، ما دا أستخدم هواية باودرات للمكياج، يعني ال bronzer وال blush. وهسه راح أخلي ال blush. أعتقد هذا يكفي، كلش راح أحب هذا ال blush همين. مو متعودة احكي من اسوي مكياجي، فاعذروني انه مدا احكي هواية، بس اوعدكم بالفيديوهات الجاية راح اتعلم احكي اكثر. صار لي مثل ما تشوفون ما احمل هواية فيديوهات، فهاي عادة راح ارجع اتعلمها اكيد من جديد. يعني من اول ما جبت بنت، خلفت بنتي الاولى وبطلت التزم بالفيديوهات، فمو هواية متعودة انه احكي يعني واسوي مكياجي، او احكي يعني واسوي الشيء اللي اذا كنت اريد احكي ويا بنتي او زوجي او هيك شيء. وهسه بس راح اثبت مكياجي. واكيد الحمرة. اليوم راح اخلي هذا ال lip gloss مو حمرة. فهذا كان مكياجي لليوم. طبعا شعري بعد شوية مبلل، فما راح اضبط شعري بس هسه، بس هم مقررة اصور لكم روتين شعري وشلون اضبط شعري، بس راح اخليه بس شوية على الهواء، او يمكن راح ابلش اضبطه الصراحة لانه مو عندي هواية وقت اليوم، فاريد اخلص منه. بس هذا مكياجي لليوم مثل ما تشوفون كلش بسيط. اتمنى انه حبيتوا هذا الفيديو. شكرا هواي على مشاهدتكم، وراح اشوفكم بالفيديو الجاي. Bye.